بسم الله الرحمن الرحيم من محافظة النجف. اخوان، الصحة كمامه صارت بالنجف عندنا ب 7000، واخواننا اهل النجف، محافظة النجف، هسه انا الطريقة سويت حفاظه، يعني شو نسوي؟ الناس ما عندها، هي حاله حال الضيم، وتسوي الكمامة ب 7000. انتوا للصيدليات حتى رحمه ما عندكم، وما الاسف عليكم. وهسه احنا سوينا هاي الطريقه، حفاظه سويتها.